Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everyone. In today's tutorial we are going to learn how we can add letters or names to our projects, whether they were tiny projects like this book or a pencil case or a bag or whatever you want to add your name or initials to it. النهاردة ان شاء الله في الفيديو بتاعنا هنتعلم ازاي نكتب على الحاجات اللي احنا بنشتغلها، سواء كانت حاجات صغيرة او حاجات كبيرة. نبدأ ان شاء الله الاول بالحاجات الصغيرة زي الكتاب ده، هنعمل عليه حرفين، فهنعمل بالطريقة اللي هي بتاعت السلسلة زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات. هنعمل عدد من السلاسل، الطول اللي احنا محتاجينه للحرف اللي احنا هنكتبه. تسيبوا طرف طويل من الخيط نرجع نخيط بيه الحرف في القطعة بتاعتنا، نسيب طرف كافي، وبعد كده نبدأ نعمل عقدة البداية بتاعتنا. We're going to start with the tiny projects that need small letters, and we're going to do chains for these tiny or small projects, and you need to leave an appropriate length of your yarn to use for sewing your letter to the piece. We're going to do chains try not to pull on your beginning slip knot so you can work the very first chain easily, especially if you're using thread yarn like this one. Just try to keep a good opening left for your stitch. Okay, here we go. We do chains. هنبدأ نشتغل سلاسل عادية جدا، طريقة اللي اتعلمناها عشان نعمل السلاسل، وهنكمل لحد ما نشوف احنا محتاجين نعمل قد ايه. هنبدأ نكتب القطعة اللي احنا عملناها دي، نشوف هل هي كافية، هل هنحتاج نزود، هل هنحتاج نفك منها. You need to, after you work some chains, to check if this is enough for the letter you need to write here, and adjust as needed. If it's too long, you will need to unravel some of your stitches, or if it's too short, then you are going to work some more of your chains. So if I'm going to write the letter M, I'm going to shape it like this. Okay, and still I need this number of chains, about 5 more for the M to be completed. Okay, about 5 more will be fine for this letter and enough. هبدأ اشتغل كمان زيادة عشان اكمل الحرف بتاعي، وارجع اقيس تاني عشان اشوف الشكل قبل ما اقص الخيط. تمام كده، تعملوه بطريقة وتحاولوا تظبطوه على زي ما انتوا هتخيطوه. يعني في بيحبوا طبعا شكل الحروف يرجع لكم تكتبوا، يعني مثلا capital letters ولا small letters ولا بتعملوهم حروف عربي، كل ده طبعا بيرجع انتوا هتكتبوا ايه. فهنا زي ما انتوا شايفين هرجع افك مثلا 2، انا هفك سلسلتين واقص الخيط على كده، ولما بنخيط بنظبط طبعا مع الخياطة الشكل اكتر واكتر. فهنا هفك 2 الاخرانيين، وهيكون كده مثلا ده كفاية للحرف الاول عندي. Here I'm going to cut my yarn, and not necessarily too far because I already have
a long tail for sewing the letter. So this is enough, and then I'm going to work the other letter the same way and then start sewing it. So let's sew this together just to show you the idea to your project. You want to put your letter in the middle, you want to put it up or down, or it depends on what you're doing. Okay, that way, and you will start working your letter on your project by using a darning needle. هنبدأ نخيط الحرف بتاعنا بإبرة الخياطة العادية اللي احنا بننظف بيها الخيوط. بمنتهى البساطة هنبدأ نمشي على الحرف نفسه داخل السلاسل بتاعته. يعني ممكن تشتغلوا في سلسلة وتفوتوا واحدة وتدخلوا في اللي بعدها، مش يعني عشان ما تمشوش واحدة واحدة هتكون قريبة قوي، خصوصا لو الإبرة كمان بتستخدموها مش صغيرة هيبقى صعب. فانتوا هيكون كافي ان انتوا عشان تثبتوه تدخلوا في سلسلة وتفوتوا اللي بعدها وتخشوا اللي بعدها. طول ما انتوا ماشيين بتخيطوا تحاولوا تظبطوا الشكل زي ما انتوا عايزين. وهنا طبعا انا زي ما قلت لكم في الفيديو برضو اللي فات ان احنا ممكن ندخل بالابره ونطلع من اي مكان اساس انه حاجه زي الحاجات اللي هي بتبقى محشيه، فالخيوط مش هيبقى فيه مشكله لو دخلناها وطلعناها خرجنا بيها تاني، هيكون شكلها مش باين معانا. وطبعا انا هنضيق لو هتحطوا حرف كمان تعملوا برضو حسابكم انتوا بتخيطوا، وافضل طبعا انا في العاده ما بعملش كده ان انا اخيط حرف بعد مباشره بعد ما اعمله، بكمل كل الكلمه او كل الحروف اللي انا هحطها على الحاجه اللي انا بشتغلها عشان ارتبهم. حتى يعني في طريقه برضو ان انتوا تشبكوهم بدبابيس في اماكنهم عشان تبقوا عارفين تماما انتوا هتخيطوهم ازاي. يعني ممكن الحرف اللي انا هعمله هنا مثلا يطلع معايا اكبر شويه اصغر، فالافضل طبعا ان انتوا تخلصوا كل الحروف اللي انتوا هتشتغلوها بعد كده تبتدوا تخيطوا. It's better that you finish your letters for your word or for the name that you're doing, and then start sewing them. ده بنعمله عشان طبعا ما ناخدش مساحة كبيرة الحرف ونكتشف مثلا ان المساحة الباقية مش كافية، او بالعكس نعمل حرف صغير وبعدين والمساحة اللي باقية برضو نحس ان الشغل بتاعنا ما بقاش في وسط القطعة بتاعتنا ومش متوسطة مظبوط. فافضل طبعا تخلصوا كل الحروف اللي انتوا ناويين تكتبوها بعد كده نخيط. فدي كده الطريقة. هنكمل طبعا لاخر الحرف وهنقص الخيوط الاتنين اللي هي الاخير ده، وباقي لو متبقي حاجة من الخيط اللي انا بخيط بيه وندخلهم زي ما قلت لكم جوه الكتاب نفسه او جوه الحاجة اللي احنا اشتغلناها، بما انها زي ما قلت لكم فيها فراغات اكيد طبعا جوه ومش هتبان الخيوط، هنسحبهم ونداريهم جوه الكتاب نفسه ده مثلا. وهنا انا المفروض كنت زي ما قلت لكم شوفوا انا محتاجه اصغر شويه بحيث اسيب مثلا مساحه للحرف الاخير. فانا هكمله وعايزه اوريكم الطريقه التانية دلوقتي اللي احنا هنستخدمها لو هنعمل بروجكت اكبر زي مثلا المقلمه او شنطه او اي حاجه واتر بوتل كفر عايزينها تكون عليها اسم حد معين، بنستخدم طبعا طريقة اكبر شوية من ان احنا نعمل مجرد سلاسل.
For bigger projects you will need to do more than just stitches, chains. And for this we're going to do the Romanian cord. It's a famous cord in crochet for so many years. So to start the Romanian cord، طبعا الحبل الروماني مش بس بنكتب بيه الحروف، انا اخدت الفكرة ان انا استخدمه للحروف، لكن هو كمان بيستخدم في ايد الشنط او يعني ليه استخدامات كتير، خصوصا لو كمان اشتغلناه بخيط مكرمية او خيط السلسلة او خيط الكليم اللي هي الخيوط المناسبة لعمل الشنط. لكن انا لقيت ان ممكن كمان استخدمه في كتابة اي حاجة انا عايزة اضيفها للشغل اللي انا بشتغله. To start this Romanian cord, I'm going to simply do 2 chains after my slip knot. 1 2. هنشتغل سلسلتين بعد عقدة البداية، وبعد كده هدخل في الأولى اللي هي الأبعد عن الإبرة وهعمل غرزة حشو. ركزوا طبعا في الجزء ده عشان يبقى سهل عليكم. بعد ما هنعمل غرزة الحشو هنلاقي عندنا في حلقة هنا شايفينها، هي دي، وهلف الشغل بالطريقة دي، مش بالطريقة دي، مش ناحية الإبرة، لا ناحية أبعد، يعني لما ألفه ملاقيش الخيط اللي أنا بشتغل بيه ده قدامي، لا أنا هرجع هلفه كده فبيبعد، مش بكون شايفة ناحية الشمال اللي هي بتبعد لي الخيط ده عن طريق شغل الإبرة. تمام. فين الحلقة دلوقتي؟ هنخلي عينينا عليها، احنا هنبص عليها واحنا الشغل لسه قبل ما نلفه. هي دي الحلقة اللي انا عايزة اشتغل فيها، فهلف كده واشتغل فيها غرزة حشو. هي اول غرزة بس اللي هنشتغلها في حلقة واحدة. This is the loop that I need to go through to work my second single crochet stitch. انا عملت ايه هنا؟ انا هعيد تاني. عملنا I worked 2 chains and I worked a single crochet stitch into the second chain from the hook, and this loop which I see here, I need to work into this one. After turning my work to the left side, I'm going beneath this loop and I'm going to work a single crochet stitch, and this is the only single crochet stitch that I'm working through one loop. After that, when I turn, I'm going to work beneath 2 loops. You see those two? Each time I turn, I will find 2 loops here, just below the last stitch that I worked. These are 2, those 2, and I'm going to work my third single crochet stitch. The first was in the chain, the second was in 1 loop, and this is the third, and all the single crochet to come. These are the 2 loops. خلاص احنا اشتغلنا الغرزة الأولى في حلقة واحدة والتانية اشتغلنا في حلقتين. فين الحلقتين دول؟ اللي هما دول كده، شايفين هما 2. وهبدأ اشتغل غرزة الحشو بتاعتنا. فين هنا ال2 loops؟ لو قبل ما ألف الشغل هما ال2 دول، هلف للشمال هلاقيهم قدامي وهبدأ اشتغل تحتيهم هما ال2 غرزة حشو عادية خالص. فين الحلقتين؟ اهمت الحلقتين دول، هلف الشغل كده الشمال قلنا، وهبدأ اشتغل تحتيهم تاني غرزة حشو، وهتكملوا نفس الطريقة لحد ما هتوصلوا للطول اللي انتوا برضو محتاجينه للحرف اللي انتوا بتكتبوه. نفس الطريقة. I'm just repeating over and over until I reach the desired length that I need for the letter that I am writing or adding to my project. You will keep going like this the same way. This is how it looks like. Okay, and this one
is exactly the same thing. I used a yarn with sparkling thread and I guess it was double strands, and then this is one. Here to do the A, for example, you will need to do one long cord and then a shorter one to place here in the middle of your letter, and so on. This is the way you do for your larger projects, and that was a quick, easy tutorial to show you. And like I told you, you can use the same idea of this remaining cord to make different things. ان شاء الله يكون الفيديو كان مفيد وعجبكم وسهل عليكم انكم تنفذوا الافكار اللي فيه، واشوفكم ان شاء الله فيديوهات جاية ان شاء الله كتير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.